سلام حبيباتي، ان شاء الله راكم بخير وعلى خير. بنات، جبت لكم كالعادة والعوايد مشتريات خفيفه، ماشي حاجة كبيره. كما قلت لكم وفي كما كل فيديو نقول لكم الحاجة اللي نشريها نبارطاجيها معكم. راني دايرتكم خياتي فاميلتي. هذه هي البنات. حبيباتي، واش نقول لكم، شريت زعما البحر ان شاء الله. شريت البحر هاد 3 سرابت. انا عندي جدد déjà، زدت شريت وحده عندي، mais عندي هذوك البنات، يا البنات عندي دوك السرابت الخشان تقال، هذوك عياوني في البحر وزيد يرفدوا بزاف الرمل. عباكم كارثة شغل، même كي نغسلهم وينشفوا et tout، كي نجي نطويهم الرمل واش ننفض منهم وما يتنحاش هذاك الرمل. نحير كيفاش ندير معاهم، وتقالي اختي يرفدوا قجا بلاصة في الكابا. alors شريت غير هادو الخفاف البنات. شريت هادو لبنتي عجبتها، قلت لها خيري الموديل اللي يعجبك. شريت لها هادي، هاي لك نوريها لكم، هاي لك في ال simple. انا ما نحبش هذوك. voilà، هي عجبتها هذه، وريها لهم مليح هكذا كاع. voilà، هذه هي، هذه شريتها الميليسا لبنتي. voilà، هذه شريتها الميليسا. وشرات تانيك حاشاكم، شريت هادوما البلايغ تاع البحر. هادوما البنات شريت لها ليها وشريت ليا. كان دايرهم زوج ب150,000، يعني كي تدي وحده يحسبها لك 100,000، 100,000، وكي تدي زوج يحسب لك زوج ب150. فهمتوني البنات؟ يعني لو كان شريت غير هادي يحسبها لي 100,000، فهمتوا؟ ولا زعما شريت غير هادي يحسبها لي 100,000، mais قال لي تحبي تدي زوج ب150,000. هذه هي، شرات هي هاد la couleur puisque عندها المايو ديالها noir وفي هاد la couleur، في هاد la couleur في ال rose. شوفوا شحال شابه، عجبتها، مليحة تانيك البحر، souple، ماشي هذوك تقاله. هاي لك، voilà، هاي لك. وشريت هذه لوليدي الصغير باش ما يتحرقليش رجليه في حاشاكم في الرمل. ها لك، شريتها هذه 60,000 في ال simple. كانت عنده وحده العام اللي فات في ال bleu mais صغارت له. الله يبارك ويكبر، ربي يحفظهم لي ان شاء الله، يحفظ لكم كاع وليداتكم. وهذه شريتها ليا البنات، وقولوا لي اللي عجبتكم بكل صراحه، قولوا لي في les commentaires وراهي اللي عجبتكم. شوفوا ديالي، هايك هايك ديالي، وريها لهم كاع ميسا. voilà voilà، هايك هادي. و le prix تاعهم ما قلت لكمش البنات، هادوما كاين يحسب فيهم قولوا لي، كاين يحسب فيهم 80,000، كاين يحسب فيهم 60,000، فهمتوا؟ وشريت هذه لوليدي، هاي لك وليدي الوسطاني ماشي الصغير، marine. هاي لك، شوفوا تاني كلا و la qualité هايلة، والله غير هايلة البنات، وماشي بهذوك الثقال. شوفوا شحال مليحة، شوفوا ما تعينيش. شوفوا، قلت لهم ادوا حاجة في ال simple، هما تاني كيحبوا حاجة في ال simple، ما كاش قد حاجة simple. البنات قولوا لي رايكم في سرابت اذا ملاح البنات، طلعوا لي شي ال moral. هذه البنات هادو ما قلت لكم كاين يحسب فيهم 80,000، انا شريتهم 60,000 الوحده، فهمتوني؟ 60,000. كاين تاع 150، كاين تاع 250، كاين. علاش يا اختي البحر نروح ندي عندي سرابت تاع 250، mais اختي عياوني. لا لا، قلت هادو ما خير. هذه البنات اللي قلت لكم عليها شريتها ليا. دوك نقول لكم علاش خيرت هاد la couleur. وحده جاتني خفيفة في رجلي، جاتني خفيفة في حاشاكم في رجليا، وعجبني الموديل في ال simple، عجبني جاي حاجة simple. هاي لك، عجبني، وحاجه ماشي اللي تتوسخ لك. شوفوا كاع بلاستيك ما فيهاش زعما منها ليها. هاي لك، شوفوا شحال souple، شوفوا شحال هايلة بزاف، روعه. شريت هذيك la couleur البنات، علاش شريتها؟ دوك نوريكم. هاي نصبروا البنات، دار لها هذاك اسمه ديالها. شريت البوركيني هذا، عندي واحد اخر تاع الورقة، عندي تاع العام اللي فات واحد شريته 680 الف العام اللي فات تاع الورقة، mais puisque سمنت شوية البنات، سمنت شوية ولا يجيني شغل فصلني كي نلبسو شغل ما يبانش مايو، شغل يبان ما على باليش انا، فصلني بزاف في كرشي، في les hanches فصلني بزاف. alors قلت نشري واحد اخر. هذا شريتو في دراريه البنات، شوفوا الاسمو ديالو، هاوليك ال bonnet ديالو جاي في هذا الموديل. الموديل انا الاول اللي عندي ماشي هكذا، جاي direct، ما فيهش هاد الفصاله تاع. ما فيش هاد la découpe هادي. وهاوليك الموديل اللي خرج هاد العام ولا ما على باليش. هاوليك شوفوا جاي في croisé، هاوليك شفتوا البنات، هاوليك جاي في croisé، يعني ما يبانش كاع هاد الوسمو، يبان غير النص تاعو ال motif. صبر نوريه لكم هكذا، صبري ميسا. هاوليك شوفوا البنات، شوفوا شحال هايل وب fermeture. هاي وري تشوفوا ملي سمنا طلع la cam هكذا. voilà هاي fermeture حتى لهنا la fermeture هاي، يعني ساهل اللبسه ديالو ما يعييكمش. voilà وشوفوا هنا كيفاش جاي، هنا جاي croisé. كاين هذا القماش اللي من هذا ال motif يتبدلوا، كاين في ال rose، كاين في الموف، كاين في ال jaune، كاين puisque انا المايو البوركيني تاعي تاع العام اللي فات ومازالوا فيه ريشات ريشات، فهمتوني، ريشات ريشات، وهذوك الريشات فيهم شغل كاع les couleurs، كل ريشه فيها ال jaune، فيها الموف، فيها الغوج، فيها ال vert، فيها ال bleu vert، فيها ريشه ومخدومه بكاع les couleurs، هو كاع noir والريشات مخدومين بكاع les couleurs. حبيت نبدل le style، حبيت نبدل هذا، même كي لبستو البنات حسيت روحي فيه à l'aise، ما تزيرنيش في كرشي، ما تزيرنيش في les hanches، وجا la forme هذه تاعو شابه بالبزاف. جاني واش نقول لكم، جاني كي الخويتم كيما نقولوا. هاوليك ال fuseau تاعو كيما نقولوا البونطالون تاعو. شوفوا البنات ماشي هذاك المزير، انا اللي عندي تاع العام اللي فات مزير يا البنات، مزير وجعني في رجليا، تزير عليا بزاف. هاوليك هذا جاي، شوفوا هذا شغل كي تلبسيه يجيك شوية عريض من التحت. انا هذا هو style اللي حبيتو، حسيت روحي فيه à l'aise. même كي قصتو تما في الحانوت المراة قالت لي جاك تبارك الله، قالت لي جاك يهبل. وهادو ما les crochets ما كاش ما يعرفهمش، هادو ما البنات باش كي تلبسوه تدخلوا تعوموا. هاي لك كاين في ال liquette وكاين في البونطالون، دخلوه هكذايا les deux côtés. هاي لك فيه les deux côtés هامليك هادو باش ما كي تكونوا تعوموا تطلع لكم la liquette ما تتعراوش. voilà حاجة نقية، حاجة classe، عجبتني بالبزاف. هذا خلصتو يا البنات 580، رخيص على تاع العام اللي فات والشباب على تاع العام اللي فات. تاع العام اللي فات خلصتو 680 قريب 700، هذا خلصتو 580، خلاتو لي 560. شريتو في دراريا. وقولوا لي البنات هذه قلت لكم على شريتها، شريتها على جال هديه. شوفوا ما حبيتش نشري في ال noir puisque تغم الحالة، شريت هديه تجي معاها très bien. ما عندوش، عنده في ال orange، عنده في ال noir، عنده في l'argent واقيلا ولا غير نسيت les couleurs. عجبتني هديه، شوفوا تجي top معاه. وقولوا لي رايكم البنات، واش رايكم، عجبوكم ما عجبوكمش؟ La serviette سيرفيتا اللي عجبتكم bien تاعي تاع بنتي تاع وليدي. البركيني est-ce que شباب؟ هادي حاشاكم est-ce que مليحة تاع بنتي، est-ce que شابه؟ voilà هذه هي. هادو معروفين البنات، هادو تاع الدراري معروفين. كاين même تاع البنات، même تاع البنات راهم اكزيستيو هكذا. انا عندي وحده mais ما نحبش نلبسها تقلقني. ها البنات هاني لحقنا لنهاية الفيديو البنات. هاوليك نتمنى البنات ما كنتش ثقيلة عليكم. وهذه هي البنات، ان شاء الله نكون خفيفة دائما عليكم، ما نحبش نكون ثقيلة على اي انسان. واش نطلب منكم البنات كالعادة والعوايد، ما تنساونيش ب commentaire، puisque راني نشوف la chaîne تاعي شغل يدخلوا يشوفوا mais ما كان لا j'aime لا commentaire شباب يطلع ال moral، ما كان والو، شغل la chaîne تاعي راهي ميته، فهمتوني البنات؟ هذه هي. J'aime شباب كيما نتوما، commentaire حلو كيما نتوما، طلعوا لي به ال moral. وهذه هي البنات، كل ما نشري عفسه، كل ما نشري حاجة نبارطاجيها مع خياتي مع حباباتي، ماشي مشكل، كل واحد ينفع الاخر بالحاجة اللي دارها واللي شراها. واش نقول لكم البنات، دمتم في رعاية الله وحفظه، نتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله. اتهلاو، bye bye.